بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي وأعزائي متابعين قناة المهندس أحمد عاطف الصعيدي، أهلا ومرحبا بكم. موضوعنا النهاردة يا شباب، بإذن الله تعالى هنتكلم عن المضخم أو الجي ام على حسب اسمه في بلدك، وهنشوف سعره وهنتعلم طريقة توصيله بإذن الله. ده يا شباب يعني يبدأ معاك على حسب برضو المكان اللي انت فيه، الأسعار بتختلف. يبدأ سعره معاك من 150 180 لحد 200 جنيه. تمام. الأسعار طبعا بتختلف في كل مكان. دلوقتي بإذن الله هنتكلم عن طريقة توصيله. طريقة توصيله يا شباب سهلة وبسيطة جدا، هم طرفين فقط. بنجيب جك زي دي، الطرف الأحمر ده فيه بنوصله كهرباء، والأسود أرضي سالب. في هنا بص اهو في المكان اللي بيركب فيه اهو، بيركب هنا اهو، بندخل كده بالظبط كده هو ركب. بعد كده بنبدأ ايه، نوصل الطرفين. تمام. ركب بسهولة كده اهو، الطرف الأحمر وده سالب، الأسود سالب، وبنشغل هنا اهو اهو زي كده اهو. ده يا شباب فيه بلوتوث، وده الزر بتعلم منه. تمام. وده بتقلب من هنا. ده بيت كارت، في بيت كارت، في فلاشة، وفي كمان راديو يا شباب. صوته يعني ده بمضخم حلو، بيطلع صوت حلو وعملي، وبيركب على جميع الانواع. يعني ممكن تركبه في توك توك هيركب، ممكن تركبه في سيارة هيركب، في اي حاجة يشتغل معاك. سعره رخيص وموفر وعملي جدا. ده مكان للسماعات يا شباب. هنشوف دولك هنوصل ازاي مكان السماعات والفتحات. ويشيل معانا كام سماعة. اول طرفين يا شباب دي سماعة، الاحمر والاسود كده ايه، طرفين سماعة اهو. كده انا وصلت سماعة يا شباب، الاحمر والاسود مع بعض. بيشيل يا شباب 4 سماعات، كل 2 من دول سماعة اهو. 2 سماعة، 2 3 4. تمام كده يا شباب. وبكده يا شباب يكون انتهينا ان شاء الله من الفيديو بتاعنا. لو عجبك الفيديو متنساش تدعم قناتي باللايك والشير. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتظرونا في القادم بإذن الله تعالى.